زمان زمان كانت الصبورة حيط والطالب ذكي، اليوم صارت الصبورة شاشة ذكية والطالب حيط. زمان كان بيتنا غرفة صغيرة وصالة بيتجمع فيها القرايب والجيران، واليوم بيتنا كبير كبير وغرف كتيرة ما فيها غير الأرض والجدران. هذا مسافر وهذا مهاجر وهذا زعلان وهذا من الدنيا طفشان. زمان كان غدانا رز وبرغل وباذنجان، نفرش الأرض ونأكل من صحن واحد وضحكتنا يسمعها الجيران. ولك واليوم، اليوم السفرة مليانة لحوم ودواجن وصحون أشكال وألوان، بس يا حسرة يا حسرة الأماكن فاضية تتمنى يتجمعوا الأهل والخلان. زمان زمان بالدار سهرتنا والأب يحكي لنا قصة وحكاية كان يا مكان، ومن ضحكتنا تبين الأسنان. ولك واليوم سهرتنا على الموبايل واتس ونت وفيسبوك حتى صرنا بخبر كان. زمان زمان كنا نسأل عن بعض ونزور بعض ونتلاقى بالأحضان، واليوم واليوم من العيد للعيد نزور بعض غصب عنا كمان. حتى السلام لك، حتى السلام عن ناشف كمان والقعدة عقلوبنا نيران. ولك زمان زمان لو مرض الواحد فينا تتجمع حواليه كل القرايب والجيران. واليوم اليوم الأخ ما بيقدر يقول لأخوه الحقني، ولك الحقني أنا تعبان. زمان كانت الألف ليرة مع البركة تكفي العيلة شهر وزيادة كمان، ولك واليوم 500 و600 ألف ليرة ما بتكفي العيلة شهر وبيتدينوا كمان. زمان كان في جامع واحد بكل حي وبعيد كمان، وكل الناس بتروح وبتصلي وما بيبقى مكان، واليوم بكل حارة مسجد وصف واحد ما بيكمل كمان. لك زمان كانت زمان كنت تعرف مين ساكن بآخر الحارة وتعرف قرايبه كمان، واليوم ما بتعرف مين جارك وبابه جنب بابك يسافر ويمرض ويروح ويرجع وانت ما بتعرف عنه اي شيء حتى ما في سلام. زمان كان في تلفزيون واحد بالبيت وكم قناة وفترة للأطفال وفترة للكبار والكل مبسوطين كمان، واليوم بكل غرفة في تلفزيون وريسيفر وألف قناة وشو عم بيصير ما حدا دريان.